بعد مزيكة النهارده والماتشين بتوع النهارده بتوع الزمالك والاهلي، ما عنديش غير حاجه واحده بس تتقال. حلوين الله. حلوين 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 حلوين. حلوين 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 حلوين، الحمد لله النهارده بالتلاتة دكناهم واوف السولية حطه صح. وكل اللي انت عايز تقوله قوله في الماتش بتاع النهارده. الحلو بقى النهارده، انا كنت مقلق شويه بصراحه. انا كنت هجيب لكم كده الموضوع ببساطه. انا كنت قلقان بقالي يومين بسمع اخبار حلوه وبيانات تطلع من هنا وناس تهبد من هنا ومش عارف ايه يهبد من هنا، وانا حاطط ايدي على خدي وساكت مستني. لا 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 لا، مش هتكلم عن الماتش غير لما اشوف الاول ايه، مش هتكلم عن اللي بيحصل ده غير لما اشوف الماتش الاول واشوف الماتش هيخلص على ايه. بس النهارده بصراحه ثلاثه وبيراميدز. يوم جميل، يوم جميل ويوم عظيم. يبدا الاول كده بهزيمه لطيفه جميله للزمالك من اسوان. ولو انت لو انت زملكاوي وبتتفرج على الماتش ده وراجع في الطريق بالقطر، اخبط بقى اللايك بقى، اخبط اللايك كلمتين بقى على رأي زمايلنا تاني. اخبط اللايك، اشترك يا اخي، اشترك. مش انا سليتك وانت راجع في القطر؟ اشترك يا اخي. اعمل لايك. الحمد لله النهارده قدرنا نكسب 3 بيراميدز ورجعنا تاني على الصدارة. زي ما قلت لكم كده، طبعا انا فرحان، طبعا فرحان، فرحان جدا جدا. بس مش مؤفور، مش هأفور في الكلام ده كله. هخليني برضو منطقي وشويه وعاقل. انا كنت خايف جدا السياح بتاع الفيديو اللي فات يفضل مكمل معايا شويه وابقى متعصب ومتنرفز وبتاع، والناس تقول سياح اقترب والجو ده وبتاع. وفي واحد دخل عامل لي كومنت على الفيديو اللي فات وقال لي شكلك بتهاجم الاداره، شكلك من بتوع الجروبات اياها اللي بتهاجم الخطيب وبتاع. ما يعرفش ان انا اصلا يعني مش بتابع اي حد اصلا، وان انا اصلا لو هطبل الخطيب مش هطبل حد، مش هطبل ضد الخطيب يعني. بس دي مشكله يعني، مش مهم يعني. انا بحترم وجهه نظره يعني، ومش ده موضوعنا. المهم، احنا اليومين اللي فاتوا دول عمالين نسمع في حاجات ونشوف حاجات غريبه وبتاع. هتقول لي يا ربيع ايه اللي عجبك في النهارده؟ اقول لك اللي عاجبني يا سيدي ان في رد فعل. انا طلبته المره اللي فاتت، الحمد لله النهارده طلع في رد فعل. رد فعل بدأ بعد الماتش اللي فات من الإدارة، ومحمد سراج بالأخص اللي هو ماسك ملف بتاع الجماهير. سراج قدر إن بالتنسيق طبعا مع رغبة المدير الفني، سمعناها كولر المرة اللي فاتت قال لك بحب ألعب على القاهرة أحسن عشان أفضل اللعيبة والنجيلة والبساط والكلام ده كله. وقدر إن هو يقدر، عارف إن في مشكلة حضور بالنسبة للجمهور في استاد السلام عشان استاد بعيد شوية والتكاليف عالية جدا جدا. ده غير كمان العراقيل اللي بتواجه الجماهير في دخول ادوات التشجيع والاعلام والخ يلخ يلخ. واستاد القاهره بالنسبه للجماهير احسن واقرب وارخص ويقدروا يتفاهموا. فقدر سراج الدين بالتنسيق مع الجهات المعنيه بقى او الاداره او لجنه الرابطه او ان احنا نقدر نخش بادوات، وان احنا نقدر كمان نلغوا موضوع بقى الدعوات ال 900 دعوه فاكرينها اللي كانت بتروح للنادي الاهلي. ال 900 دعوه من الاعضاء اللي هم اصلا ما كانوش بيروحوا اصلا. فلغى الموضوع ده كمان. فقدرنا ان احنا النهارده نظهر بالمظهر اللي احنا الحمد لله مكملين العدد بتاعنا، يمكن اكتر شويه بس مكملين العدد بتاعنا. وكمان الجماهير قدرت تخش بأدوية التشجيع النهارده زي ما احنا شفنا. طبعا الجمهور النهارده طبعا يعني هو الجمهور في الصراحه يا جماعه في كل ماتش هو البطل الاول والاخير يعني. مش يعني الجمهور الوحيد زي ما قلت المره اللي فاتت كده هو هو العنصر الثابت، ما بيتغيرش، لا طالع فوق ولا نازل تحت. ده حاجات صغيره جدا. هو العنصر الثابت في المنظومه كلها يعني بالنسبه للاهلي يعني. عنصر مستمر على تشجيعه وحب النادي الاهلي بدون اي تطبيل هنا ولا يعني مش عايز اقول الكلمه يعني، ولا تطبيل هنا ولا مش عارف ايه هنا وبتاع، وماشي على مستوى الحمد لله. الجمهور طبعا كده كده اي كلام مش هيوفيها حقه يعني، وانا بعتبر نفسي من ضمنهم. المهم، ابتدينا زي ما قلت النهارده، ابتدينا النهارده بالماتش اليوم يعني ماتش الزمالك، والحمد لله قدر ان هو يخسر من اسوان والحمد لله. وتاني لو انت برضه زملكاوي وراجع في القطر برضه اعمل لايك بقى. وانت كمان يعني لو انت اهلاوي عادي بتتفرج على ما تعمل لايك يا اخي، اشترك يا اخي، اعمل كومنت يا اخي سواء حلو او وحش يا اخي، خلينا نسمع من صوتك يا سيدي. الناس اللي بتتفرج على الفيديو يا جماعه الناس اللي بتتفرج على الفيديو 3 اضعاف المشتركين في القناه يعني. مش هينفع يعني اي حاجه كده يا جماعه، بس كده نشجع بعضنا كده، لايك واشترك في القناه. المهم، هتقولي النهارده كولر عمل ايه النهارده في الماتش؟ هو كولر النهارده لعب النهارده خطه بيراميدز بنفس خطه الزمالك. عايز الكوره اتفضل. اه والله اللي عايز الكوره اتفضل.
انا بقى عامل حاجتي، انا بقى امسك كوره وقاعد انت هنكش منكش مش عارف ايه والكلام ده كله، وانا هاخد منك الكوره في المكان اللي انا عايز اخد منك الكوره، واقدر اخش ليك بهجمات واقدر اخلص فيه. جبنا 3 اجوان شوطه، كوره ثابته وكوره حظ مش مهم، بس هي لاعب مفتوح. بس 3 اجوان، ها، شوطه، حل من حلول، هي دانا يعني، كوره ثابته، حل تاني اهو من حلول، ولاعب مفتوح. شوف احنا بقالنا كام فتره اصلا جابش كوره من لاعب مفتوح، وكانوا ضربه جزاء وبتاع، فاحنا جبنا النهارده 3 اجوان ب3 حاجات مختلفه. الحمد لله. اداء النهارده الاهلي، عشان بس اللي يقول لك ايه ده بيراميدز كان احسن ومش عارف ايه وبتاع ومش عارف ايه، ما همش غير الحاجه الوحيده اللي تتحسب يعني هجمه، يعني اللي هو يعني الهجمه بتاعت علي جبر، غير كده انسى بقى، ارمي على كل الكلام التاني بقى محاولات بائسه فاكس يعني. لكن الاهلي النهارده ضيع شادي حسين النهارده، يعني حبه حلوين بتاع، وحزن وحش قوي في اصابه كريم فؤاد. بس الاحلى ان احنا جبنا الجون بدري في الدقيقه 19، يعني في اول 20 دقيقه، يعني في الاول ما بدانا بالضغط العالي على بيراميدز. ماتش النهارده بصراحه او الشوط، يعني في كلام فني كتير يتكلموا عن الماتش، بس النهارده الاهم ان قبل ما نتكلم على الفنيات، او غير من غير حتى ما نتكلم حتى على الفنيات، وده كان بيفتح يمين وده بيقص شمال ومين كان احسن في الماتش. طبعا احسن في الماتش كان معروف النهارده، لا مش السولية بس، يعني محمد هاني، يعني محمد هاني يعني محمد هاني النهارده كان واخد فورم بتاع كاس العالم للانديه، فاكرينه الماتش بتاع امريكا الشماليه اللي انتوا فاكرينه يعني، واخد فورمه. يعني محمد هاني الصراحه النهارده كان كويس جدا جدا جدا، وباض على رمضان صبحي، كان بيلعب على ناحيه الشمال، بعد كده ناحيه اليمين بقى لما لقى ايه محمد هاني في ماله، لا راح ناحيه اليمين عشان يلعب على ناحيه معلول. المهم يعني هم قبل ما نتكلم على الفنيات والكلام ده كله، زي ما قلت لكم كده اهم حاجه النهارده رد الفعل. رد الفعل زي ما قلت لكم بدانا من الاداره، سواء محمد صلاح كممثل للجنه المسؤوله عن اداره المباريات، ومن اللعيبه، ومن المدير الفني، في رد فعل. ايوه عندنا مشكله، لازم يكون عندنا رد فعل، لازم نلعب بشويه رجوله النهارده. فتلاقي النهارده السوليه في البرايم، السوليه اللي احنا كنا بننتقده الماتشات اللي فاتت، ظهر النهارده ابو ليلى، ظهر النهارده في البرايم بتاعه. ايوه ده رد فعل، ده مش ده واحد مشحون متضايق مخنوق من الانتقادات، او عايز شايف نفسه احسن من كده، فنزل لعب البرايم بتاعه. الشحات كان جيد النهارده في الفتره اللي نزل فيها. محمد هاني طبعا ده مش محمد هاني العادي، يعني عشان بس ده اللي هو اللي يعرف فيفا، ده الانفورم الرابع ليه مثلا، او الانفورم الخامس ليه، يعني فاهم، فوق الانفورم بحبه حلوين يعني. كذا لعيب النهارده من النادي الاهلي، مع طبعا قفشه ال 12 بتاعهم بتاع بيراميدز، مع ده برونو صافي النهارده برضو علامات استفهام كبيره. بس النهارده الرد الفعل من اللعيبه كان باين في الملعب، رد الفعل من كولر، لا واحد مجهز هيعمل ايه مع الفرقه. هو ده اللي احنا عايزينه يا جماعه. اقسم بالله مفيش اكتر من دي محفزات او مدافع يخليك تنزل تاكل النجيله وتمسك اي حد قدامك تنفضه. وانت النهارده عملت كده، دكيته. انت استغلت الفرصه، هزمت المنافس النهارده. فوز النهارده هيبقى فوز معنوي وصداره تانية، وبتوصل بقى ان انت هبدا مش على التراك بقى، انا هبدا على التراك اهو، عشان بس ما نفتكرش ان انت بعد الفوز بقى يا هنا يا هناك وخلصنا كده وبتاع وننام تاني، لا هبدا اهو، وابدا اخش تاني في الفورمه تاني، وابدا امسك بقى الدوري. الفرق اللي انا عملته النهارده ده ما تنزلش عنه بقى، خلاص بقى المفروض النهارده كل ماتش بعد كده العب بنفس المستوى بنفس الفورمه اللي انا بعملها دي، سواء بقى من اللعيبه، او سواء من الاداره، او سواء من الجهاز الفني. تركيز، حماس، بتلعب من الدقيقه الاولى في الماتش كده، الدقيقه 90 ولازم تكسب دلوقتي حالا، لازم تجيب جول وقت حالا، اضغط وقت حالا وخلص. لازم ده تكون هي سمه لعيبه النادي الاهلي. بس انا عايز اتبسط النهارده، يعني معلش بقى يا جماعه، يعني مش انا مره فاتت زدت وصحت جامد وبتاع ودقت، ما لازم النهارده اتبسط شويه، يعني كل شويه نكد نكد يعني. النهارده احنا مزجناهم قوي يعني. انا عايز اقول كلام، بس كلام ما ينفعش يتقال في قناه يوتيوب يعني، بس هو يعني يا جماعه نص يعني اللي جوايا واللي بقوله واللي بعمله الربع ده اللي بيظهر لكم بس على القناه، لكن انا عايز اقول يعني انا الاول على الناس اللي راجعه في الطريق من القطر دي، بس الله يكون في عونها بصراحه يعني. تقريبا اللقمه واقفه في زورهم بقى، يعني فاهم اللي هو يعني، واختبار خناقات بقى بعد الماتش بقى، ويشتموا الحكم ويرموا عليهم مش عارف ايه وبتاع، والكلام طبعا متعودين عليه وبتاع بقى، ما هم مدافعين بقى. لا سوري مش هم اللي دافعين، صحيح ده مرتضى منصور اللي دافع.
سوري صحيح، ده رايحين صحيح بلقمتهم. انا مش بنظر عليهم بس عشان تقولش ايه ما انت مش عارف ايه كنت بتقول الاداره والمغرب ومش عارف ايه وبتاع. ايوه، ما ده اللي انا قصد عليه. ما تجيش بقى دلوقتي كزملكاوي تقعد بقى تلومني وازاي وتتنظر على الجمهور اللي رايح غلبان ومش عارف ايه ومش عايز حد يدعمه. متبقاش تتريق بقى على الناس بقى اللي راحت وتقول لي القسط والرحله ودفعت ثمنها وما دفعتش ثمنها والكلام ده كله. اديك رايح جاي دلوقتي كده خبتك، وده في دوري كمان مش في نهائي افريقيا، ده في دوري كمان، ماتش دوري في اسوان يعني. تمام. الله الله. نيجي بقى الكلام بقى، خلصنا كلام عن الاهلي. انا عايز اتكلم شويه عن بيراميدز الحزقان اللي بيحزق جامد قوي في ماتشات الاهلي. اللي طلع لك من يومين ببيان يقول لك احنا بس مش بنعترض، احنا بنسجل بس اللي هو اندهشنا طبقا للماده 5 عراي بقى مدحت شلبي، طبقا للماده 65. الماده 65 بتقول ان احنا ما ينفعش تغير الملعب يا لجنه غير باختار قبلها ب 14 يوم. بس هما طبعا ما كملوش بيت الماده. ليه؟ عشان على كيفهم. طيب قبل ما اكمل لكم بقيه الماده والناس تشوف الفقره الثانيه من الماده والكلام ده كله، يعني هل ده اول ماتش يتغير فيه الملعب في الموسم ده؟ مش فاكر قبل كده في الموسم ده؟ لا. طب ده ماتش الكام؟ في 7 ماتشات قبل الماتش ده اتغير الملعب فيها، وخد عندك دي كمان ومن غير ال 14 يوم. سمعنا بم، سمعنا فم، سمعنا شم، ما سمعناش اي حاجه منها ماتش البيراميدز نفسه. يعني ده الضحك بقى. يعني بيراميدز تقريبا كان عنده ماتش مع تقريبا مش عارف تقريبا طلائع الجيش او حاجه زي كده. انا مش عارف بيراميدز او الزمالك، بس هو المهم بيراميدز يعني كان عنده ماتش تقريبا كان في برج العرب اصلا، واتغير قبلها بكام يوم، مش 14 يوم يعني، وبقى في الكليه الحربيه او في القاهره. ما اتكلمش، ما قالش بقى حفاظا على العلاقات. هو انت مش عايز تحافظ على علاقاتك مع طلائع الجيش ولا ايه؟ مش عايز تحافظ على علاقتك مع الجيش؟ لا لا لا، يا بيراميدز ما تحزقش كده. لكن هي كده النادي المعمول نكاية وكيدا في النادي الاهلي لازم كده ايه مع كل ماتش الاهلي لازم يحزق حزق. لازم هاني سعيد يحزق إيه حزقه كده مع ايه؟ مع الاهلي لازم اي خازوق وخلاص. والحمد لله خد السليم وخد الطرحه سليم. زي ما قلنا كده ده مش اول ماتش، ده 7 ماتش او 8 ماتش يتغير ملعبه قبلها بطريقه منهم للبيراميدز وللزمالك اتغير له برده ماتش بقى اللي هو كان برده من برج العرب برده للقاهره حاجه كده وبتاع وصباح الفل يعني قبلها ب3 ايام. بس طبعا على كيفهم طبعا ما فيش بقى بيانات والكلام ده كله، لكن علينا احنا بيانات. خد بقى عندك بقى عشان اكمل لك تاني الفقره الثانيه من 65 بتقول لك بقى ايه، ويحق للجنه الانديه او لجنه المسابقات انها تغير الملعب حسب ما تشاء، يعني براحتها بما يترأى لها وحسب موافقات المعنيه، ولا يحق طرف من الطرفين التعرض عليه. يعني لجنه المسابقات اصلا من حقها تغير الماتش، تغير ملعب مباراه بما تتراءى ليه بالنسبه للموافقات والكلام ده كله، ومن غير اي فرقه من الفرقتين يتعرض عليه. وكمان ده اصلا مش ماتشك اصلا عشان تعترض، ده ماتشنا احنا حر يا اخي. وكمان يا اخي يا حزوقه يعني قوي، استاد القاهره اصلا، استاد القاهره ده الملعب الثاني بتاعنا اساسا. يعني ده مش اختراع اصلا، ده الملعب الثاني بتاعنا. ما انت بتختار ملعب، ما انت كده عارف تختار ملعب اول ملعب ثاني ملعب بديل ليه. ده الملعب الثاني بتاعنا اصلا. فبتحزق ليه يعني؟ مشوار من السلام عليك يعني من الفندق واخده ورا الكراسي ورا مصنع السلام يعني، فهتاخد مشوار لغايه استاد القاهره يعني. حزق وخلاص يعني، حزق وخلاص. المهم ان الحزقه بتاعتك جت لبست في وشك اهي، وثلاثه في وشك، مع كل هرم لبست واحد. اهم حاجه بس يكون كان ندي بيراميدز كده وكلاعيبه اللي بتحزق بس ساعه ماتش الاهلي تكون ايه متكيفه. وقف ايه تاني السوليه ايه حطوا ايه ايوه حطوا صح. نرجع تاني بقى لاحداث المباراه والكلام الفني عن المباراه. طبعا خلاص زدنا عليهم خلاص وظبطناهم. نرجع بقى للكلام الجد. احنا النهارده كنا حلوين كويسين. هل ده مستوى الاهلي اللي احنا عايزينه يكمل بيه طول السنه؟ لا لا يا ربيع، ما احنا حلوين، لا عايزين احسن. عايزين احسن، عايزين المستوى يكون ثابت، عايزين نفضل نستمر على الحلول دي. مش عايزين برضو نبقى معتمدين عن لعيب او اتنين يكون في حالتهم الفورمه بتاعهم. احنا عايزين كل الفرقه كلها تبقى واحد. عايزين ال11 لعيب يكونوا في مستواهم او يكونوا في مستواهم الطبيعي، مش هقول لك بقى انفورمات، يكونوا في مستواهم الطبيعي. عشان لو واحد فيهم وقع كده مثلا زي النهارده، زي برو سافيو كده وقفشه منك كده مستواهم الاثنين وقع النهارده منك كده، تكون انت عندك الحلول تقدر تجيب. وعايزين نشتغل تاني يا جماعه على الفينش، لان احنا النهارده كده يعتبر بنلعب غير مهاجمين.
لان شادي حسين ومحمد شريف المهاجمين اللي ما جابوش واللي ما بيجيبوش واللي ما بيفنشوش، زي المفروض المهاجم الطبيعي للنادي الاهلي، النادي الاكبر في افريقيا والشرق الاوسط، يكون ده كواليتي المهاجم بتاعهم. فيا ريت. شفتوا لما جبت سيرة المهاجمين بتوعنا، حتى المايك فصل. عمال اتكلم من ساعتها ولا ايه ده، مفيش صوت. فصل من المهاجمين بتوعنا. يعني معلش بقى اللي انتوا تسمعوا الصوت دلوقتي غريب شوية، بس يا ريت بقى نرجع للكلام تاني. يا ريت صفقات يناير تكون بكواليتي لعيبة عالية، كواليتي تستحق تلعب في النادي الأهلي، لعيبة بتخلص من نص فرصة، من الفرصة يا سيدي. لو جاله 5 فرص أنا راضي باتنين، والله راضي باتنين، بس احنا بنشوفه دلوقتي ده مش طبيعي. الناس بيجيلها 10 فرص وما بتجيبش منهم حاجة، وممكن واحدة بالكتير قوي يعني. فيا ريت بس كواليتي أعلى شوية، بس يعني بقى صفقات سوبر كده زي الموسم بتاع 2019 الشتاء بتاعنا. فيا ريت صفقات كده سوبر، لعيبة كواليتي عالية كده تشم الفرصه كده تجيب اجوان. يا ريت يا ريت يا ريت، اتمنى عشان بطولات كتير، كاس عالم انديه ودوري وكاس وافريقيا، فبطولات ما تعدش يعني. تمام. فنهايه الفيديو ده، متنساش بقى لو عجبك الفيديو ووصلت لغايه دلوقتي لايك، سبسكرايب، اشترك يا اخي، اشترك يا اخي. تلات ارباع اللي بيتفرجوا على الفيديوهات على القناه يا جماعه مش مشتركين. اشترك يا اخي يا اخي. طب اعمل كومنت، قول لي ايه اللي عجبك وايه اللي مش عجبك. تمام يعني، لغيني كده، ارغي معايا شويه كده يعني. المهم يعني، مساءك زي العسل او صباحك زي الفل، على حسب هتشوف امتى الفيديو ده. وصباح الصداره ومساء الصداره عليك وعلى حبايبك وعلى كل اهلاوي. وهارد لك لحبايبنا اللي راجعين في الطريق بالقطر. اشوفك على خير ان شاء الله في الفيديو الجاي. سلام.